انحف، ارفع، اصغر موبايل ممكن تستخدمه، اقوى موبايل من سامسونج، انحف موبايل بدون غلطه. سامسونج عملت المستحيل، كل ده تسمعه في اي مراجعه للموبايل ده. لكن تيرو ميرو يكشف الغامض والعيوب في السامسونج اس 25 ايدج الجديد. هنعرف عنه كل حاجه بالتفصيل، مميزات، عيوب، سعر. وللعلم سعره عالي جدا، وبسعره تقدر تشتري بدائل من المنافسين افضل، وكمان من سامسونج نفسها. بينزل باسوأ بطاريه موبايل واصغر شاحن، اسوأ كاميرات في سعره، وتجربه معالج اقل من المنافسين. فاستمتع وجهز اللايك والاشتراك. يلا نبتدي. بيقدم تجربه محترمه جدا مع معالج قوي وجديد سناب دراجون 8 إليت بدقه تصنيع 3 نانومتر، وعلى تقييم انتوتو وصل 2,260,000 نقطه. مقبول لكن مش قوي زي المنافسين. التردد 120 هرتز، ممتاز في الاستخدام والتجربه، وبيقدم تجربه سلسه وسريعه في الحركه والتنقل، وبفضل الواجهه الجديده. الالعاب بيقدم تجربه محترمه مع معالج الرسوميات، وفي ببجي 120 فريم لكن ثابت على 100 وما اقل، برغم ان المعالج قوي. كل ده مع تجربه صوت ستيريو جميله. لو بصينا على الشاشه هنلاقي شاشه ممتازه وكبيره، مقاس 6.7 انش من نوع دايناميك LTPO AMOLED 2X، بتدعم HDR10 بلس دولبي فيجن، ونسبه الشاشه لجسم الموبايل 92.1%، ممتازه. الجوده 2K سطوع 2600 شمعه، طبقه حمايه قويه من نوع جوريلا سيراميك 2، شاشه مقبوله في سعرها. التصميم شبه ايفون 16، وخدوا من تصميم الالترا الكاميرا الاساسيه والالترا وايد والفلاش، وعملوا تصميم الى حد ما مقبول. الظهر عليه حمايه من نوع فيرتوس 2، ونازل بكيرف خفيف لحد الفريم، وهو من التيتانيوم، مسطح وسهل يبان فيه اي تراب واثر الاستخدام، وده يبان اكتر لو قارنته مع السامسونج اس 25 الترا، والشاشه مسطحه بالكامل. المميز انه نازل بسمك صغير 5.8 مللي، وده فيه تضحيه كبيره هوضحها في اخر الفيديو. الوزن مقبول جدا 163 جرام، ينفع في الاستخدام الطويل واللعب، بس برضه فيه تضحيه هتضايقك جدا. وبيدعم مقاومه مياه عاليه معيار IP68 مع شريحتين نانو 5G واي سيم، وجوده اتصال وشبكات مقبوله. وبيدعم واي فاي من الاصدار السابع، بلوتوث 5 و4، NFC، ومدخل الشحن من نوع تايب سي 3.2. وبيدعم الواجهه الجديده من سامسونج One UI 7 مع اندرويد 15 و 7 تحديثات رسميه، ممتاز جدا. وطبعا ميزات الاي اي المعروفه من سامسونج، وكل ده مع انيميشن جميل جدا وسرعه في الحركه والتنقل بمساعده المعالج والتردد العالي والسوفت وير، ممتاز جدا. ما تنساش يا صديقي وانت معدي اللايك والاشتراك وزر الجرس واي كلمه حلوه تشجعني. عايزين نوصل ل 100,000 مشترك قبل نهايه السنه، هوزع هدايا قيمه جدا. كفايه كده وتعالوا نشوف الكاميرات. وعندك كاميرتين بس، الاساسيه 200 ميجا بكسل مع مثبت بصري، ثانيه 12 ميجا الترا وايد. قبل ما ابتدي حابب اوضح ان الكاميرات مش قويه في سعره، بس مقبوله وتأدي الغرض. في الاساسيه مقبول، اضاءه مقبوله، الوان مقبوله، لكن تفاصيل مش الافضل. اضاءه مقبوله، الوان مقبوله، تفاصيل مقبوله. تفاصيل مش الافضل، الوان غامقه، اضاءه مقبوله. مقبول اضاءه والوان، بس التفاصيل مش الافضل، تحسها مرسومه، خصوصا البحر والسماء. نفس الفكره في الالوان والاضاءه مع تفاصيل مش الافضل. صراحه مش الافضل في سعره، اكتر الصور تحسها مرسومه مش حقيقيه، بما فيهم الصوره دي. صوره مقبوله، اضاءه مقبوله، الوان مقبوله، تفاصيل الى حد ما مقبوله. هسيبك تركز في الصوره كويس جدا وتحكم بنفسك. ركز كويس واكتب رايك في الكومنتات. كفايه صور ونشوف تصوير الفيديو. هو بيصور 8K 30 فريم، 4K 120 فريم. مقبول، ثبات مقبول، الوان مشبعه زياده. التفاصيل مش الافضل، وضوح ضعيف. حتى الالترا وايد مش الافضل، الزوم مقبول كثبات بس لكن ضعيف في التفاصيل. والسيلفي 12 ميجا بكسل وبتصور فيديو 4K 60 فريم. ثبات مقبول، تفاصيل مقبوله، اضاءه والوان مقبولين. البطاريه هتزعلك جدا لانها صغيره وما تنفعش في سعره نهائي، 3900 ملي امبير، ضعيفه جدا بين المنافسين، وحتى مقارنه مع الاس 25 الترا. وبيدعم شاحن صغير جدا 25 واط، متوسط مده الشحن حوالي ساعه وربع، كتير قوي على البطاريه دي. وبيدعم شحن لاسلكي 15 واط، كنت افضل ينزلوا بالشحن ال 45 واط على الاقل مش 25، وبسعر فوق ال $1000، ما يستاهلش نهائي. نزل لك بنسخه رام وحيده 12 جيجا ومن نوع LPDDR5X، ومساحه التخزين من نوع UFS 4 ونوعين بس، 256 جيجا و512 جيجا. ولا يدعم تركيب كارت ميموري. باختصار تعالوا نعرف الموبايل ده يستاهل وتشتريه ولا لا. عجبني التصميم اللي شبه ايفون 16، بس الكاميرات ضعيفه مش هفضلها لو بتحب التصوير. عجبني الشاشه جوده والوان، بس البطاريه صغيره جدا 3900 ملي امبير، والشاحن صغير 25 واط، ما ينفعوش نهائي في سعره. عجبني المعالج الجديد، مقاومه المياه، الفريم التيتانيوم، والسوفت وير الجديد. وعجبني السمك الصغير والوزن الاقل. السعر للاسف محبط جدا على مميزات محدوده. فنسخه 12 مع 256 جيجا رسميا وصلت $1100، والنسخه الاعلى ل 512
و12 جيجا وصلت 1200 دولار. مش عارف ليه المراجعين منبهرين بيه قوي كده. انت بسعره تقدر تشتري اس 25 الترا او البلس، افضل كتير ومتكاملين، او ممكن توفر في السعر وتشوف من المنافسين افضل حتى من الالترا. مش شايف سبب واحد يخليك تشتريه غير ان معاك فلوس زياده مش عارف تعمل بيهم ايه، سواء 1100 دولار او حتى نزل سعره ما يستاهلش تشتريه نهائي ولا تفكر فيه. انا عارف انك هتسمع كميه شكر في الموبايل ده وقد ايه منافس ولازم تشتريه، خلي بالك كل ده كلام مقابل. وما تنساش تكتب لي اي كلمه حلوه تقديرا للشغل الجامد ده واشتراك ولايك. عايزين نوصل الفيديو ده لاكبر عدد لايكات. تعبت جدا في المراجعه دي عشان اجيب لك كل المعلومات صح وفي اقل وقت ممكن. الاكيد انك لازم تكون عندي على فيسبوك، يوتيوب، انستجرام، تيك توك، عشان نكبر العيله ونكون اكبر محتوى تكي في الوطن العربي باذن الله. وما تنساش عايزين نوصل ال 100,000 مشترك قبل نهايه السنه، هوزع هدايا قيمه جدا. وكده خلصنا، سلام.